البنات، دابا راني جيت من السوق. المهم غنشارك معكم داكشي اللي خديت. صراحة ماشي شي حاجة خديت، ماشي بزاف، غير مشيت هاد السوق اللي حدانا. شي نهار ان شاء الله غادي ن partager معكم، غادي نكون خارجه والمهم ون partager معكم هاد السوق اللي حدانا، سوق جديد الصراحة زوين وكبير وفيه كلشي. المهم اول حاجة خديتها هو هاد بوزروك هذا، الصراحة تيعجبني بزاف. كنديرو هكا في الليل الا كنت غادي ندير شي حاجة هكا خفيفة فكنديرو بالليل. صافي خديت غير هذا تقريبا واحد 250 غرام. ها هو هنايا خديت جوج دجاجات، خديتهم هكا. بلاتي غادي نحيدهم من الميكا ونديرهم في البانيو. بلاتي البنات نغسل يديا، غادي نحيدهم نديرهم في البانيو باش نغسلهم. راكم عارفين الدجاج في الليل خصو يتغسل مزيان، خصو يدار في الحامض هكا باش غدا في الصباح ملي نبغيو نطيبوه. الصراحة ناويين اننا نديرو كسكسو الى راد مولانا، الا بغى الله غادي نديرو كسكسو. المهم غادي نغسلهم دابا باش نخليهم مرقدين وصافي. ها نتوما هاد الدجاجة الثانية ها هي، حيدها من الميكا. شوفوا تبارك الله قداش هي، كل وحده فيها شي 2 كيلو ونص تقريبا. المهم تشهينا الدجاج وقلنا نديرو الدجاج هكا بالكسكسو نجمعو عليه وصافي. بزروك حتى هو غادي نغسلو، ما غاديش نخليه بحال هكا، غادي نقية مزيان. ضروري خصني نقية مزيان من هادشي ديالو، حيت كيكون فيه داك هاد الفضلات ديالو خصو يتحيدو يتنقى مزيان صافي وتشلل مزيان صافي. وهنايا خديت اوني، خديت هذا ديال الماعن ما بقاش عندنا في الدار، ها هو. وهنايا التمر، التمر مهم، التمر كناكلو بزاف في الصباح وهذا، donc خديت 1 كيلو ديال التمر صافي. والربيع، الربيع حتى هو غادي نقية وغادي نقادو ونحطو في الثلاجة. البنات كيف ما كتشوفوا معايا هادو هما الدجاجات اللي خديت البارح من السوق، غسلتهم مزيان بالحامض والخل والملحه والسكينجبير باش تحيد منو ديك السفوريه كاملة ديال الدجاج صافي. دابا غادي نبدا نشرملو مزيان باش تدخل فيه ديك الشرموله باش يجي بنين صافي. انا دابا غادي نشرملو باش تشوفوا معايا. ها نتوما راه خليته يستقطر مزيان تبارك الله، ما بقاش فيه. المهم خليته يستقطر. انا دابا غادي ندير دابا الشرموله معكم ونخلي الدجاج يدخل فيه الشرموله. يلا خليكم معايا. المهم البنات بالنسبة للعطريه اللي غادي نديرو الدجاج راها باينة، غير انا كنوريكم زعما راني درت الدجاج ورقدته وشرملته. هنا خصكم تعرفوا واحد القضية بانني الدجاج البارح كنت غسلته ودرته في الحامض ورقدته مزيان وشللته وخليته يستقطر، عاد يعني الغد ليه يعني عاد بديت كندير ليه الشرموله، حيت في الليل كنا غادي نديرو كسكسو يعني شرملته في الصباح. بالنسبة للعطريه اللي غادي نديرو غادي نحتاجو واحد المعلقة صغيرة ديال ابزار، لان البزار باقي غادي نديروه في الخضرة، ما يعني ما بزرتوش بزاف، ما درتليش البزار بزاف كثرت ليه. درت لي عاوتاني واحد المعلقة ديال سكينجبير، معلقه ديال التحميره. التحميره راه كتجيبو بنين وكتجيبو في واحد من ناحية الذوق ولا من ناحية المظهر او المذاق ياك وقيله. المهم درت عاوتاني واحد معلقه ديال الخرقوم، الخرقوم اللي كثرت واحد شوية. المهم تنوريكم العطريه كاملة اللي غادي ندير. غادي نضيف واحد شوية ديال الملحة باش نصححوا الذوق وباش حتى هو تدخل فيه ديك العطريه ويجي بنين. هنا راه حدايا ماما في نفس الوقت كتوريني كتقول لي لا نقصي هادي ديري هادي. المهم راكم عارفين الوالدين ولا الناس الكبار تيكونوا عارفين اكثر من حنايا، تيكونوا عارفين القياس غير بعينيهم، ماشي بحالنا حنا كنكونوا باقيين شوية ما خديناش العبارات. ايوا صافي. دابا درت واحد شوية ديال زريعه القزبر حتى هو كتجيبو بنين البنات. الا بغيتو شي حاجة تجيكم بنينه في الطياب لا من ناحية اللحم ولا الدجاج ديروا زريعه القزبر، راه كتجيبو بنين، كتجيب فيه واحد المذاق زوين وفتي، كيجي سبحان الله فيه واحد المذاق في الشكل. المهم هنا راه دقيتو مزيان في المهراز، دقيتو مزيان في المهراز عاد درتو في هذيك اللي غنشرمل فيها صافي. ومن بعد غادي نضيف ليها واحد ديك ضامه البنه، حتى هي درت ليها واحد شوية ديال ضامه البنه غير هكا باش تعطي واحد شوية ديال اللون حتى المذاق صافي. من بعد غادي هادشي كامل اللي شفتو دابا ديال العطريه غادي نضيف لهم غير الماء، ما تضيفوش الزيت ابدا، الزيت حتى تبغوا طيبوه عاد تضيفوه. المهم انا غنضيف لهم هنا الماء، غادي نحركو بيدي ونبدا نشرمل الدجاج وصافي، هذا ما كان. صافي هنا من بعد ما شرملت الدجاج غادي ندير ليه السلوفان باش تدخل فيه العطريه مزيان، نغطيه مزيان، نغطيه بالسلوفان، ومن بعد غادي نحطو في الثلاجة حتى العشية من نبغيو نوجدو الكسكسو غادي نجبدو من الثلاجة. صافي هادشي اللي كاين. البنات رجعت معكم كيف ما كتشوفوا الشدة ديال الزيف، يعني يلا خرجت من الحمام، ماشي يلا خرجت من الحمام، خرجت قبيلة. المهم خرجت قبيلة درت واحد التحميمه فعلا تركه، حكيت لكم يا لاله والله الا راني ديك الحكان ديال النيت مع الحمام سخون والله الا حكيت. ايوا البنات بعد ما حكيت وساليت ضروري من كل تحميمه خصك شنو خصك ديري la sieste. ايوا صافي ارتاحيت، درت la sieste ديالي اللي مولفه كندير شوية، ارتاحيت نعست شوية صافي وعاد فقت. مني فقت شنو جاني على الكانه، قلت شنو قلت، قلت غادي ندير واحد الكحله، كنكحل عينيا بهاد ديال Maybelline، شنو هادشي فيه، المهم كنكحل هذا ديال Maybelline زوين الصراحة في الكحله ديالو. تشهيت ندير شي كحلة هكا داكشي ديال الفراعنة داكشي ديال الفراعنة، ولكن المهم تشهيت نكحل عينيا وصافي. المهم خليكم معايا باش نكحل عينيا، يلا معايا البنات. كحلت عين وخليت عين. المهم انا غير بغيت نوريكم، شوفوا معايا كيفاش درت العينية، كي جاتكم هاد التكحيله اللي درت. الصراحة عجبتني، انا شخصيا عجبتني. المهم غادي ندير العين الاخرى اللي بقات ليا. وبالنسبة كيفاش كندير او كيفاش كنكحل بهذا ال pinceau هذه اللي كتجي بحال هكا، كتجي شوية مسطحة. شفتوا البنات الا بانت لكم اوضح، هذه هي اللي كندير، كتجي في التكحيله ديالها زوينة صافي. المهم انا نكحل عينيا بالجهة الاخرى. ايوا وكيبان ليا واقيلا غادي نشف شعري، نصوبو دغيا بالسيشوار ونرجع معكم. البنات انا ساليت عينيا، الصراحة كنت باغا ندير شوية ديال ال eye shadow من التحت هكا باش ما تسيحش لي الكحله، ولكن صافي بلاش، خليني غير في الدار، يعني ما دايرهاش زعما باش نخرج، دايرها غير في الدار صافي. هادشي اللي كاين. الصراحة اللي عيني شوية مبطنين وصعيب في الكحله ديالها، ولكن المهم انا عجبتني. خليكم معايا نمشي نشف شعري يلا هو، ولا عرفتي اش غادي دير، نمشي بعدا نعاون ماما هي الاولى وديك الساعة تجي نشف شعري. يلا خليكم معايا. البنات رجعت معكم، انا دابا في الكوزينة، عيطت ليا ماما غادي نعاونها في الدجاج، بغات دير كسكسو، حنا مشهين كسكسو ديالها صراحة كيجي زوين الله يعطيها الصحة، غادي نعاونها. المهم نوريكم داكشي غير لقطات خفيفة وصافي هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين، يلا هو باش نبداو نصبوا في الدجاج. واخا درنا شحال من مرة، ولكن المهم هاد النهار عارضين على خواتاتي داكشي علاش درنا كسكسو. يلا معايا بحال هكا. المهم شنو غندير في الاول ماما، الدجاج ولا البصله؟ البصله صافي غادي نطيح البصله هي الاولى بحال هكا. واخا وريتكم شحال من مرة كسكسو، ولكن المهم نوريكم حتى اليوم ما فيها باس. هانتوما الدجاج راه مشرمل مزيان. هانتوما البنات ترك لايت اوب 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 اوبلا. ها هما الدجاجات ديالنا غادي يتشحروا دابا صافي، خلوهم يتشحروا ونرجع معكم. يلا هادي كنوريكم الكيكه اللي جابت اختي، جابتها وهكا على حساب سلمان، قالت لي كنت غنكتب فيها سلمان ولكن ما بغيتش، خليتها simple. لا صافي ماشي مشكل. المهم هاد الكيكه كنوريها لكم، تنوريكم كذلك شنو حطينا في ال goûter، يعني شنو درنا في ال goûter. هنا عاوتاني اختي جابت كيكة على حساب العيد ميلاد ديالها، l'anniversaire ديالها. المهم اختي الاخرى جابت كيكة لسلمان ولكن ما كتبتش فيها سلمان، واختي الاخرى كانت عاوتاني عندها l'anniversaire ديال هذاك النهار، حتى هي جابت واحد الطرطه. ايوا صافي المهم ضحكنا فوجنا جمعنا. دوزنا الوقيته، شطحنا. المهم حاولت انني نشارك معكم كلشي، ما خليت شي حاجه. ايوا صافي هكا داز النهار، صراحة داز النهار زوين. هادشي اللي كاين. المهم ما تديوش عليا، انا راه مرة مرة تيجيني واحد الهبال، كنبغي نضحك مع راساتي ونفوج ونجمع مع راسي. هنا عاوتاني حتى حطينا الكيسان ديال الحليب وحطينا شحال من حاجه، عاد عاوتاني صورت الطبلة. هنا كانت كتقطع اختي الحلوة ديالها، كنا كنحتفلوا ب l'anniversaire ديالها. ايوا صافي المهم داز النهار زوين صراحه. ملي تنتجمعوا تنبدلوا شوية الروتين ديال السيمانه، ديال الخدمه، ديال شحال من حاجه، وتنتلاقاو في ال week-end، كنبغيو نفوجوا شوية مع بعضياتنا. ايوا صافي هكا داز النهار كيف ما كتشوفوا. تنوريكم زعما شنو les détails. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وكنقول اختي بهذا الفيديو هذا تنقول لها joyeux anniversaire، عقبال ان شاء الله 100 عام بالعمر المديد ان شاء الله، وطول العمر، وتهلا في صحيحتها وفي وليداتها، وان شاء الله الله يرزقها بداكشي اللي تمنات. هادشي تنقول لها. ايوا هنايا البنات كنوريكم الكسعه ديال الكسكسو، الصراحة جات بنينه يا البنات، جات فيها واحد اللذة وواحد البنه. الله يعطي الصحة لميمتي، الله يعطيها صحيحتها ويخلي ليها لديداتها اللي كيخرجوا منها، كيخرجوا لينا غير العسل، كيخرجوا لنا الطياب فن. والله يخلي الصحيحة لكل واحد عنده والدي وعنده ميمتو. واللي كتوحم تسمح لينا على هاد القصعه هذه اللي كانت كتوحم وكتشوفها وتشهاتها. المهم الصراحة داز داك النهار زوين وضحكنا مع بعضياتنا وفوجنا. ايوا صافي هذه هي النهاية ديال الفيديو. الى